l'univers de SVT de la deuxième année d'enseignement secondaire international. Donc, aujourd'hui, nous avons la séquence numéro 1, la dérive des continents et l'argument morphologique. Dans la page, donc la page 10 et la page 11. Donc, le livre, donc la page 10 et la page 11. Donc, comme je vous ai déjà dit précédemment, on va travailler deux pages par deux pages. Donc, on passe à la page 10. La page 10. Donc, on va aujourd'hui parler de l'argument morphologique. Donc, nous avons déjà posé 3 questions, ou bien 4 questions précédemment. Donc, on a dit que quels sont les arguments que Alfred Wigner a proposé bien pour bien sûr pour démontrer la théorie de Wigner. Donc, on va commencer par le problème. Donc, je pose le problème. La dérive des continents est parmi les idées majeures qui ont marqué l'histoire de la géologie moderne. Donc, هاد زحزحة القارات هي من بين الأفكار التي عززت الجيولوجيا المعاصرة. Donc, quel est le contenu de l'idée de la dérive des continents? شنو هو المحتوى ديال الفكرة ديال la dérive des continents ديال زحزحة القارات؟ Quelle est la signification de l'argument morphologique? شنو هو المعنى ديال l'argument الدليل أو الحجة أو البرهان المورفولوجي qui soutient l'idée de la dérive des continents اللي كي يبرهن أو اللي كي يدل على زحزحة القارات. Donc les objectifs d'aujourd'hui, découvrir le mouvement des continents durant les derniers 250 مليون داني. هنا غادي نكتشفوا بأن كاين واحد الحركية في القارات خلال السنوات الماضية ديال 250 مليون سنة. Utiliser l'argument morphologique pour appuyer l'idée de la dérive des continents. Donc اليوم غادي نجيبوا الحجة الأولى اللي هي ولا البرهان الأول اللي هو البرهان مورفولوجي باش ندافعوا على ولا نثبتوا فعلا على أن كاينة ما يسمى بزحزحة القارات. Donc on va commencer par la première activité, la théorie de la dérive de continents, نظرية زحزحة القارات. Donc هذا اللي في الصورة سي ألفريد فيجنر ولا ويجنر، كل واحد كيفاش كيسميه، لأن الاسم ما عندوش واحد لا راغل، ما عندوش قاعدة. دونك شاك فوا كيفاش كنسميو ليسونسيال كل واحد كيفاش كيعطيه واحد السميه، لان هو اللي عارف سميتو كيفاش كتنطق. كاين الفريد باينه ولكن فيجنر. دونك سي سا العالم اللي كنتكلموا عليه اليوم. اذا هذا الفريد فيجنر. دونك هذا العالم اذا تزاد في 1981 وتوفى في 1930، ولكن النظريه نتاعو حطها في 1912 كون فا فوار دون كيلكوز انستون. دونك هذا العالم ايت ان استرونوم، ايت ان كليماتولوج، هو عالم ديال الفلك، عالم ديال المناخ، المون كوني برينسيبالمون بور سا تيوري. اذا هاد لا تيوري هي اللي خلاتو يكون معروف. هاد النظريه ديال زحزحه القارات هي دونك sa théorie de la dérive des continents. publié فوقاش نشر هاد la théorie donc en 1912. Donc la théorie de la dérive des continents de Wigner 1912. Donc
شنو كتقول هاد لا تيوري؟ دونك لافريك اي لاميريك، l'Afrique et l'Amérique du Sud et l'Amérique du Sud constitué un bloc continental unique. إذا كان هاد l'Amérique و l'Afrique du Sud أمريكا الجنوبية، هادشي غادي نشوفوه في لي زيماج بعد اللحظات. دونك هاد لي دو كونتينون كانوا كيكونوا ان سول بلوك. فوقاش هادشي؟ هادشي قبل من الزمن الجيولوجي دي كريتاسي، الكريتاسي. هذا واحد الزمن حقبه جيولوجيه سميتها الكريتاسي، لان كاين عندنا بزاف ديال الازمنه الجيولوجيه. دونك هنا ابارتير ديال هاد الكريتاسي هاد لو بلوك سو بلوك سي دي بلوكي، سي دي بلوكي هنايا ماشي ديسلوكي، دي بلوكي. هنايا بدا كيديفلوكا، يعني هذاك لو بلوك هنايا في الحقيقه راه كاين عندهم خطا. سو بلوك سي دي بلوكي اون دو كونتينو، بدا يعطينا دو بلوك، يعطينا جوج ديال لي بلوك. دونك دو كونتينو كي سو سون éloignés، هاد لي دو بلوك بداو كيتباعدوا بعضياتهم لان دو لوتر au fil de temps، يعني مع مرور الزمن، مع مرور الزمن. على مانيير دي بلوك دو غلاس، يعني بحال هذا الشيء شبهوه بحال لي بلوك ديال الكلاص، يعني يعني الا بغينا نقولوا الثلج، يعني بحال داك لي بلوك ديال الثلج. دونك هذا شبهوه لي بلوك كي ديريف على لا سيرفاس دو لو، اللي كيبقاو يتباعدوا بعضياتهم فوق سطح الماء. يعني عندنا مثلا واحد السطح ديال الماء بحال هكا، وعندنا جوج ديال لي بلوك ديال الثلج بحال هكا دايرين مثلا، وهما بداو كيتباعدوا. هذا كيبعد لهنا، هذا هو هكا، هذا هو شبهوه لي بلوك دو غلاس. دونك les contours de ces deux continents représentent jusqu'à nos jours une complémentarité parfaite. يعني les contours، يعني الحدود ديال هاد جوج ديال لي كونتينون اللي سميناهم لافريك اي لاميريك دي سود، الحدود نتاعهم جوسكا مانتنون يعني كيكونوا لينا واحد لا كومبليمونتاريتي. شنو هي لا كومبليمونتاريتي؟ واحد التكامل، يعني هكا بحال دابا هذه هي لافريك وهذه لا، يعني هنا كيبان واحد التكامل، يعني كيبان بان سابقا كانوا ملتحمين، كيبان داك لا كوبور، هذيك لا كوبور كتبان، ستادير انهم سابقا. هذا هو البرهان المورفولوجي ديال الفريد. دونك واحد التكامل يعني كامل، بارفي، مثالي، واحد التكامل مثالي. On peut faire la même remarque à propos de l'Amérique. ونقدروا نديروا لا ميم شوز بالنسبه للامريك دي نور، الامريك دي نور، ونفس الشيء بالنسبه لامريكا الشماليه. لو غرينلاند اي لوروب. يعني هذا الشيء عاوتاني كاين حتى على مستوى يعني امريكا الشماليه، وهذه البلاصه اللي سميتها غريولاند ولوروب كي كونستيتيي اوسي ان بلوك كونتينونتال اونيفيي. كذلك بالنسبه لهذا الجهه الشماليه عاود وقع فيها نفس الشيء كما هو الشأن بالنسبه لافريقيا وامريكا الجنوبيه. دونك دابا غادي نمشيو لو دوكيمون الموالي. دونك عندنا هنايا غادي نشوف في هذا لو دوكيمون غادي يبان لينا كيفاش وقع. دونك دابا كيفاش كانت الكره الارضيه قبل 250 ناقص 250 مليون سنه. اذا هنا كنلاحظوا كان واحد التقارب، كانت واحد لا كومبليمونتاريتي، كانت هذه سميتها لا بونجي، ومن بعد تقسمات كما شفنا الحصه اللي فاتت جوج ديال لي سوبر كونتينون اللي سميناهم لوراسيا
والاخرى غوندوانا. دونك كانت عندنا لوراسيا وغوندوانا. من بعد بدا التباعد. اذا هنايا لاحظوا هنايا من 200 ناقص 250 مليون سنه، يعني قبل 250 كيفاش كانت لابونجي، كيفاش كانت الجزء القاري نتاع الكره الارضيه. من بعد 200 من قبل 200 مليون سنه، يعني حنا كنقربوا لعندنا شنو بدا كيوقع التباعد. اذا لاحظوا هنا كيفاش ولات هاد البلاصه فيها البحر، وهنايا قبل ما كانتش. كذلك بدا التباعد كيزيد اكثر، ناقص 150 مليون سنه. من بعد ناقص 100 مليون سنه. اذا هنا الكره الارضيه كيفاش ولات التوسع ديال، يعني كاين واحد ليكسبونسيون، واحد التباعد. من قبل عاوتاني ناقص 50 مليون سنه، ناقص 50 مليون سنه. لاحظوا امريكا الجنوبيه وافريقيا كيفاش وقع بيناتهم تباعد، وكنلاحظوا هنا لا كومبليمونتاريتي الى الان. دونك اوجوردي كيفاش ولات الكره الارضيه، هادشي دابا حاليا اوجوردي. دونك هذه هي دابا حاليا، ولكن شوف كيفاش كانت وكيفاش تحولات عبر مرور الزمن وفيل دو طون. وفيل دو طون كيوقع سكون نابيل زحزحات. اذا هذا هو المفهوم ديال زحزحات القارات. دونك غادي ننتقلوا دابا للصفحه لا باج سويفونت، سي لا باج 11. Et on va parler de l'argument morphologique en faveur de la dérive des continus. عندنا هنا لو دوكيمون A لو دوكيمون B. هنا لو دوكيمون A et لو دوكيمون B. هنايا عندنا هنايا عندنا افريقيا لافريك، وهذه يعني لو غولف، هذا لو غولف ديال عدن، هذه لا مير روج، هذا البحر الاحمر، وهذه المنطقه العربيه. دونك هنا كذلك هنايا كنشوفوا سكون ابيل لا كومبليمونتاريتي، كاين ما يسمى بالتكامل. هنايا لاحظوا هذه دابا هذه بلاصتها هنا، يعني هذه كانت هنا بدات كيوقع التباعد للوانيوم، بدا كيوقع للوانيوم. دونك هنا كيسكون فا دير. دونك هنايا لا روماركابل سيميليتود. إذا هنا كاين واحد التشابه، سيميليتود. La remarquable similitude des formes des côtés africaines et arabiques. Africaine et arabique laisse facilement imaginer que l'Afrique et l'Arabie étaient jadis. إذا هنا étaient jadis collés. إذا هنا من خلال هذه الصورة كيبان بأن هاد جوج ديال القارات، هاد جوج ديال اليابسات كانوا متلاصقين، كانوا لاصقين كولي، ولكن مع مرور الوقت يسيلواني نتيجة لما يسمى بزحزحة القارات. دونك لي جيولوجيون ont en effet démontré، إذا ديمونطري يعني برهنوا que le golfe d'Aden، يعني هاد لو غولف هذا ديال عدن est un jeune océan. إذا هاد océan يعني هاد المحيط هذا هو جديد، يعني océan مازال جديد. qui a commencé s'ouvrir il y a 20 millions d'années. يعني عاد بالنسبة ل 20 مليون داني، يعني عاد احنا كنا كنتكلموا قبل ناقص 250 مليون عام. اما هذه راه قريبه، يعني ناقص 200 مليون سنه راه قريبه، يعني هذا عاد، يعني هذا التوسع هنا اللي وقع عاد جديد، يعني عاد مازال جون، ماشي بحال بالنسبه لافريقيا والامريك دو سود. دونك صافي تقريبا اكثر من موان 200 مليون داني او نيفو دان ريفت. هاد لو ريفت اللي شفنا الحصه اللي فاتت بين الامريك دو سود والافريك، لا ميم شوز بالنسبه l'Arabie et l'Afrique qui a fracturé le continent africain. هذا الشيء هو اللي جعل هاد لابارتي هذه. اما هو كانت العربيه يعني هنايا ما يكونش عندنا بحر، غيكون هنايا تبقى يابسه واحده. دونك هنايا لا مير روج اي لو غولف د عدن في هاد الشيء هذه بالساتيليت. هذه الصوره هذه دابا يعني مصوره بالساتيليت
630 كيلومتر ديال الارتفاع. لو شيما دو سيتوياسيون فوالا. دونك هنايا شفنا لو بروميي كا، هذا عاد جديد دابا، هذا غير ناقص 20 مليون عام، 20 مليون سنة. غادي نشوفوا دابا الحالة الثانية ليكزومبل دارغيومون مورفولوجيك. إذا هذا هو اللي كنسميوه لارغيومون مورفولوجيك، يعني البرهان المورفولوجي. إذا هنا في لو دوكيمون الموالي شنو عندنا؟ عندنا واحد لا كومبليمونتاريتي، يعني هنا تكامل، لا كومبليمونتاريتي، كومبليمونتاريتي جيومتريك، يعني هي كومبليمونتاريتي هندسية. يعني البرهان المورفولوجي كيعتمد على هذا الشيء، على هندسيا كيفاش كنشوفوا يعني هاد لابارتي هادي مع هادي، يعني كاين واحد لا كومبليمونتاريتي دي ليني كوتيير اونتر لامريك دي سود. اذا بين لامريك دو سود et l'Afrique. L'Amérique du Sud et l'Afrique. Et l'une des observations majeures qui ont poussé هادشي اللي دفع هاد العالم اللي هو فيجنر à formuler son hypothèse sur la dérive des continents. هادشي اللي خلاه يفرض هاد الفرضية هادي ديال أنه بأن يعني العالم كان قارة واحدة، كان يابسة واحدة سميتها لابونجي، انطلاقا من هاد البراهين هادي. هنا ماشي غير حط هاد العالم ماشي غير جا وحط الفرضية نتاعو ولا لا تيوري النظرية نتاعو، فحط النظرية وبدا كيبرهن. بدا بالبرهان الأول. هاد البرهان هو مقنع بأن كاينة واحد لا كومبليمونتاريتي، يعني قبل 200 مليون سنة، يعني كان واحد يعني كانوا هاد لي دو يعني لي دو كونتينون كانوا متلاصقين، ils sont été collés. دابا هنايا كاين دي ديفينيسيون ا غوتونيغ. لو كريتاسي هذا واحد ايت اون بيريود جيولوجيك، هي حقبة جيولوجية كي سيطون انفيرون ناقص 145 مليون سنة حتى ناقص 66 مليون سنة. إذا هاد الفترة هادي كتسمى لو كريتاسي. هنايا بدات الأمريك دي السود والأفريك كيتباعدوا بعضياتهم. لو ريفت ميديو أوسيانيك en surface, un rift forme un fossé allongé dont les dimensions peuvent atteindre quelques dizaines de kilomètres de large pour plusieurs centaines de kilomètres. هذا لو ريفت شفناه الحصة اللي فاتت. وعندنا ام ا كتعني سامبول. هاد ام ا فين ما لقيتو هاد ام ا يعني مليون داني، ملايين السنين. هنايا بقات لينا هاد لا كيسيون ديال جو رياليز. دونك هنايا غادي نحاولوا نجاوبوا باختصار على هاد لا كيسيون. لا بروميير كيسيون ا بارتير ديال لو دوكيومون 1 et 2 et 3 expliquer sous forme de résumé la notion de la dérive de la dérive des continents. يعني هنا السؤال شنو هو؟ هنا خصنا نعطيو شنو كتعني. غادي نشرحو من خلال لي دوكيومون اللي شفنا 1 و 2 و 3 باختصار شنو هو المفهوم ديال لا ديريف دي كونتينو. دونك لا ديريف دي كونتينو كتقول بان لي كونتينو اللي هما القارات ont été groupés. Donc les continents étaient groupés. Les continents, c'est la première question, étaient groupés en un seul continent. يعني continent. يعني لي كونتينون ديال دابا كانوا مجموعين في واحد لو كونتينون واحد اللي كنسميوه لابونجي، نومي لابونجي، اليابسة الواحدة. إليا شحال؟ إليا تقريبا بلوس، إليا
plus de moins de 100 000 d'années. Millions d'années. MA. Millions d'années. هذا الشيء أكثر من 200 مليون سنة. Et qui serait ومن بعد شنو غادي يوقع؟ Et qui serait progressivement découpé. من بعد بداو كيتقسموا هاد لي كونتينو. découpé. Donc découpé en continu. بداو كيتقسموا عبارة عن قارات qui sont éloignées. هاد القارات بداو كيتباعدوا qui sont éloignées jusqu'à maintenant. هذا هو المفهوم ديال jusqu'à maintenant. وإلى اليوم مازال كيتباعدوا jusqu'à maintenant. يعني هذا هو المفهوم ديال زحزحة القارات. هذا اون ريزومي شنو هو المفهوم ديال زحزحة القارات. دابا غنمشيو لدوزيام مو. à partir du document 2 décrivez brièvement l'évolution géographique de la Terre durant les derniers 250 millions d'années. يعني من خلال لو دوكيمون نيميرو 2 اللي عندكم في الكتاب غادي نحاولوا نتكلموا على التطور الجغرافي ديال الارض، كيفاش تطورت الارض جيوغرافيا. اذا هنا ما غاديش نكتب، غادي نهضر غير اورالمون. دونك لافريك اي لامريك من خلال لو دوكيمون 2 لافريك اي لامريك دو سود اون تيتي كونسوليدي. يعني كانت لافريك والامريك كانوا متلاحمين سو فورم دان سول بلوك، كان على شكل بلوك واحد كونتينونتال لوغ دو كريتاسي، خلال الكريتاسي، خلال الزمن الجيولوجي اللي سميتو لو كريتاسي. سو بلوك ا ايتي فراغمونتي، هاد لو بلوك يعني بدا كيتفراغمونطا كيتقسم اون دو كونتينو qui se sont éloignés، اللي بقاو كيتباعدوا بعضياتهم l'un de l'autre au cours du temps comme les blocs de glace. يعني على كما هو الشأن بالنسبة لي بلوك ديال الكلاس، بالنسبة يعني الثلج الكريستال ديال الكلاس كي ديريف لا سيرفاس دولو. فوالا دونك هذا هو المفهوم ديال la deuxième question. La troisième question, relever à partir des documents 4 et 5 la signification de l'argument morphologique. Donc l'argument morphologique, donc qu'est-ce qu'il dit? Que les tracés des côtés de l'Afrique et de l'Amérique du Sud sont complémentaires. Donc هذا هو الموضوع ديال اليوم، هو l'argument morphologique. Donc la prochaine fois, on va voir les deux autres arguments. Voilà, c'est la fin de la séance. Je vous remercie et jusqu'à la séance prochaine.